خايبة شنو ارد اشرد دهيتيني؟ هي هسه طلعتنا حال حال النسوان. وانت حاسب روحك على النسوان وانت مرة. ليش مشي يا عم امشي. يلا امشي. العاب، اريد العب، الا تلعبني اليوم. شنو هاي؟ ولا شو تلعبين؟ ما تقول شو تلعبين؟ اريد العب، اريد العب، يلا. امرنا لله، مشينا عم نلعب، مشينا. ولش تعاي على كيفك خوي، الله يساعدك. هلا اخويا، مرحبا، تفضلوا. اي هذا حلو. ولش تعاي يا حلو، فشلتيني يا ابويا. شنو هاي؟ خويا بيش يا الالعاب عندك؟ فدوى اروح لك. كل لعبه بلف. طيب انتم مال الف حبه اريد الهلويه. العب، اريد العب، يلا. يلا اخويا، امرنا لله. ابو وطن، هاي صديق مرته. خويا صخلتي. شلون عايش وياها؟ اخويا شو اسوي؟ اخويا خلص الوقت. اخوي اي والله سويت فضل اخويا، ايش قد تامرني؟ عمي هي الف، بس هاي مو مال الف، حرام، خذها خذها وروح ماري. لا لا اخوي، هاي ما يصير اخوي. بس خذها وروح، رحمة على والديك. يلا تعال. اريد بعد، اريد بعد، بعد اريد. والله فلشت الالعاب. اخوي بعد شو اسوي اخوي؟ هاي اخوي هاي بعدها عمي ما مقدم. اريد، بس خذها وروح، بس خذها خذها روح. وليش تعاي نزلي، وليش تعاي نزلي، فشلتيني، تعاي يا ابوي هم دعاك. وطن، اريد العب هاي. وليش انتم ما تملين؟ صار ساعة تلعبين. ببلاش. ببلاش، يلا. إيه. تعال ببلاش، العب انا وياك، يلا. ايش فيك ابو وطن؟ وليش انتم الوحي طلعي، تعال.